سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي نهى فودز. كنتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. واليوم غادي نحضروا المعقودة ديال البطاطا مع اطباق اخرين مرافقين ليها. وقبل ما نبداو، الا كنتو جداد في القناة مرحبا بكم، وما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا نخليكم مع المقادير. وبالنسبه للمقادير، عندنا بطاطا اللي سلقها من قبل بالقشور ديالها في طنجره الضغط اولا الكوكوط. تقدروا تستعملوا هاد الطريقه باش تسلقوها اولا تقطعوها مكعبات وعاد تسلقوها. غير هاد الطريقه كتبقى زوينه وكتجيب البطاطا بنينه. وعندنا فص واحد ديال الثومه محكوك، ونص معلقه صغيره ديال الابزار، كمون، معلقه كبيره ديال الخرقوم البلدي، ومعلقه صغيره ديال الملحه كتبقى على حساب الذوق. وعندنا معلقه كبيره مخلطه بين معدنوس والقزبر. وغادي نحتاجو حتى كاس ديال الماء والدقيق ومعلقه كبيره ديال الخميره. هاد المكونات غادي نوجدوا بهم الخليط اللي غادي نديرو فيه المعقوده ديالنا. وغير طيب لينا بطاطا اولا تسلق لينا، خاصنا ديك الساعه نحيدو ليها القشور ديالها باش ما كيلصقوش ملي كتبرد. وديك الساعه خاصنا نمعكوها اولا نضغطوا عليها بهادي اللي استعملت انا، اولا بفورشيط اولا بالكاس تقدروا حتى هو يعاونكم باش تضغطوا عليها. المهم خاصنا نضغطوا عليها مزيان حتى ما كيبقاوش فيها دوك الطريفات بزاف. الا بقاو قلال ماشي مشكل، المهم غير خاصنا نضغطوا عليها مزيان. ومني كتولي لينا بطاطا على هذا الشكل كنضيفوا لها هذوك التوابل: الابزار، كمون، زعفران، ملحه وثومه. بصراحه انا هنا بطاطا واخا هكاك اللي استعملت كانت شويه بارده، من الاحسن تستعملوها سخونه كيف ما قلت لكم. وغادي نضيفوا معلقه ديال معدنوس والقزبر مخلطين، وغادي نعاودو نخلطو كلشي مزيان حتى هاد المكونات اولا هاد التوابل كتدخل لينا مزيان في البطاطا. بصراحه انا البطاطا اللي استعملت هنا كانت شويه بارده، من الاحسن تستعملوها سخونه كيف ما قلت لكم باش ما كتعذبكمش ملي كتكونوا كتضغطوا عليها. ومن بعد مني كتخلط لينا بطاطا مع هادوك التوابل كاملين اللي درنا كتولي لينا على هاد الشكل. ودابا غادي نمشيو وغادي نشكلوها كويرات كيف كتشوفوا على هاد الشكل. كنحاولوا ناخذوا العبار بالكف ديال ايدينا باش من بعد يجيونا عبار واحد مقادين، وكنبقاو نضغطوا عليها هكا بيدينا باش كتجينا مسطحه. وهادو هما الكويرات ديال البطاطا اولا المعقوده اللي صوبنا. دابا غادي نخليهم في الثلاجه مده ديال بين ساعه حتى ساعتين. ودابا غادي نمشيو نحضروا الاطباق اللي غادي نرافقوهم مع المعقوده. وقبل ما نحضروا الاطباق اللي غادي نرافقوهم مع المعقوده، غادي نحضروا الخليط اللي غادي نديرو فيه المعقوده باش غادي طيب لينا. هنا عندي كاس ونص ديال الفورس، نص معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه اولا ديال الخبز. وبالنسبه للتوابل استعملت نفسهم: ملحه، الابزار، زعفران، وهنايا عوضت الثومه بالثومه بودر. وغادي نخلطوا هاد المكونات مع بعضياتهم. ودابا عاد غادي نبداو نضيفوا الماء شويه بشويه. غادي نستعمل هنا غير نص كاس، نخلط شويه وعاد غادي نزيد داكشي اللي غادي يبقى، حيت كيف ما عارفين على حسب نوعيه الدقيق كاين اللي كيشرب دغيا وكاين اللي لا. ودابا غادي نخلطوا كلشي مزيان حتى كيتجانسوا لينا وما كيبقاوش هاد الكويرات ديال الدقيق. وكنسمروا في الخلاط حتى كيولي لينا على هذا الشكل، ما كيبقاوش هذوك الكويرات ديال الدقيق، كيولي بحال هكا كيف كتشوفوا القوام ديالو. ودابا غادي نغطيه بفيلم اليمونتير اولا بلاستيك غذائي ونخليه على جنب حتى يختمر ويضاعف الحجم ديالو. ومني خلينا المعقوده في الثلاجه غادي نمشيو نصايبوا الطبق اللي غادي نرافقوه معاها. في اناء درت هنا معلقه ديال زيت زيتون ومعلقه ديال الزبده بين ما دابوا هاد المكونات. وغادي نضيف دابا القرع. بالنسبه للقرعه سلقتها من قبل مده ديال 5 ديال الدقائق وصفيتها ودرتها في المجمد مده ديال 5 ديال الدقائق. وهنا غادي ندير الملحه كيبقى على حسب الذوق والابزار، وغادي نخلطوا كلشي مزيان. المهم حتى نشوفوها بدات كطيح غير شويه ونحيدوها وكنسمروا بالتحراك بين ما شفناها شد فيها الطياب اولا طاحت شويه، وكنطفيو عليها ونحطوها على جنب. وبنفس الطريقه غادي نديرو خيزو حتى هو يطيب. ضفت هنايا معلقه ديال الزبده، الزيت بلا ما نضيفوه حيت كيف كتشوفوا المقلبقه فيها هذاك الزيت. غادي نضيف غير الزبده وغادي نضيف هنا خيزو، وحتى هو غادي نضيف ليه الملحه والابزار. بالنسبه للخيزو حتى هو سلقته من قبل غير شويه مده ديال 5 دقائق حتى ل 7 ديال الدقائق، ودرتو في المجمد مده ديال 5 ديال الدقائق غير باش هاد الخضره كتبقى في اللون ديالها. ودابا غادي نصايبوا اللوبيا. بالنسبه للمقله لاحظتوا راني غسلتها باش ما كيبقاش فيها هذاك الشيء ديال الخيزو وما تبدلش لينا اللون ديال اللوبيا.
درت معلقه ديال زيت زيتون وضفت ليها فص واحد ديال الثومه، خليتهم غير شويه. ودابا ضفت الزبده حتى هي. الزبده بصراحه غير حيت كتعطي واحد البنه اللي زوينه مع زيت زيتون، تقدروا تستغناو عليها. وبنفس الطريقه اللوبيا حتى هي سلقتها مده ديال 5 ديال الدقائق وصفيتها ودرتها في المجمد. كيف كتشوفوا كيبقى فيها هذاك اللون ديالها اللي زوين. ودابا غادي نضيف ليها حتى هي غير شويه ديال الملحه مع الابزار، وغادي نخلط كلشي مزيان. وهنا ضفت معلقه كبيره ديال المعدنوس، وغادي نسمر في التخلاط حتى نشوفوها شد فيها الطياب. ومني ساليت من اللوبيا غسلت الاناء باش غادي نطيب فيه الدجاج، غير باش ما يبقاش معدنوس في الدجاج. غادي نحاول نحمرو غير شويه فحال هكا في المقله. نفس الطريقه، زيت زيتون مع زبده غادي يذوبوا. وغادي نضيف لهم دابا طريفات ديال الدجاج ديال الصدر ديال الدجاج، وغادي نضيف غير الملحه والابزار ونخلط كلشي مزيان. وكيف كتشوفوا هنا هاد الطريفات ديال الدجاج هما تحمروا مزيان، يا اما تحيدوهم وتخليوهم على جنب. انا هنا غادي نضيف معلقه صغيره ديال بودره الثوم اللي تقدروا تستغناو عليها. غير انا كيف ما عارفين كتعجبني في الماكله، كتعطي واحد النسبه اللي زوينه. المهم خليتها حتى الاخر باش كتبقى هذيك البنه ديالها. ودابا ملي كنكونوا طيبنا هاد الخضيره كامله ووجدنا الطبق اللي غادي نرافقوه مع المعقوده، غادي نمشيو ونطيبوها. وفي الاناء درت زيت نباتي خليته حتى غلات مزيان. وفي الجنب كيف كتشوفوا هذا هو الخليط اللي حضرنا اللي غادي نديرو فيه بطاطا. كيف كتشوفوا الحجم ديالو ضاعف واختمر لينا. دابا غادي نبدا ناخذ كويره بكويره، غادي ندخلها مزيان في هذا الخليط حتى تغطى مزيان. ومن بعد غادي نبدا نحيد هذاك الزائد بحال هكا بالفورشيت، وحتى من الفوق الا بان لينا كاين الخليط بزاف نقدروا نقصوا منه. ومن بعد كنديروهم يطيبوا في المقلاة وغير شويه، غير كنشوفوا الجناب تحمروا كنقلبوها، حيت راه دغيا كطيب ما كتاخذش الوقت. اصلا البطاطا طايبه راه غير باش هذيك الخليط اللي درنا من الفوق كيتحمر وحتى هو كيطيب. ومني تبغيو تقلبوها البنات من الاحسن ديروا معلقه ديال الزيت من الفوق باش كتشمع. ومني كضرب لكم ملي كتبغيو تقلبوها وكضرب مع المقله اولا مع الكويرات الاخرين ما كيطرى ليها والو، ما كيتخسرش ليها الوجه ديالها. وهذه المعقوده من بعد ما طيبنا دوك الكويرات كاملين كتجي على هذا الشكل لذيذه وكتجي زوينه بزاف. وهنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. هذه المعقودة اللي حضرنا اليوم مع الأطباق اللي رافقنا ليها كيجيو على هذا الشكل. وبالنسبة للدجاج اللي صوبت هنا فيلي حتى هو قليته. الا بغيتو تعرفوا الطريقه كيفاش درت غادي تلقاو في الفيديو اللي قبل من هذا ديال ساندويتش ديال الدجاج. والا عجبكم الاطباق ديال اليوم كنتمنى تحضروهم لعائلاتكم وتخليو لي رايكم في كومونتير. وما تنساوش دعموني بلايك كومونتير وبارطاج مع الاصدقاء والاحباب. وكنقول لكم الى فيديو جاي ان شاء الله. والا بغيتو تعرفوا شنو غادي ندير في الفيديو جاي، ما عليكم الا تزوروا لاباج ديالي على انستغرام اللي غادي تلقاو الرابط ديالها في الاسفل في صندوق الوصف مع المقادير.